السيدة النائبة المحترمة نزهة السقلي عن فريق التقدم الديمقراطي. السيد الرئيس، السادة الوزراء، إخواني النواب المحترمين، أخواتي النائبات المحترمات، في البداية كنحيي صمودكم وصبركم، وكنتمنى أنكم مازال عندكم شوية الصبر باش تصنتوا التدخلات ديال الفريق ديالنا. وأنا جد سعيدة أنني أتدخل باسم فريق التقدم الديمقراطي في هذه الجلسة المخصصة للمناقشة العامة للجزء الثاني من مشروع قانون المالية، وسأتدخل في القطاعات المتعلقة بالعدل والحقوق والحريات ومسألة معلوم المساواة بين الجنسين، وكذلك العلاقة مع المجتمع المدني والثقافة. وسأترك الكلمة لزملائي من الفريق للتطرق إلى المحاور أخرى. وفي البداية أتطرق إلى بعض المحاور لميزانية وزارة العدل والحريات. ففي فريق التقدم الديمقراطي نسجل بارتياح زيادة، ولو أنها تبقى غير كافية بالنظر إلى الحاجيات الهامة. إذن زيادة في الميزانية ديال 2013 بالنسبة ل 2012 بنسبة 9.27%، وكنعتبروا أنه بالإضافة إلى الوسائل الأهم هو الإرادة، هو الوعي الجماعي بالأهمية ديال العدالة في بناء دولة الحق والقانون، ولكن كذلك بناء تنمية مهمة جدا من أجل الاستثمار، من أجل احترام الحقوق الفردية والجماعية والديمقراطية. هدوء الله يجازيكم بخير. إذن هذا الورش تم التشخيص ديالو كورش ذات الأولوية اللي فيه انتظارات كبيرة للمواطنين والمواطنات، واللي فيه كذلك انتظارات للمتدخلين الاقتصاديين والفاعلين السياسيين، وكذلك صاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله، الذي ما فتئ ينادي بإعمال باستعجال إصلاح العدالة، واللي نصب مؤخرا الهيئة العليا للحوار الوطني حول إصلاح العدالة. هذه الإرادة الجماعية يعكسها اليوم دستور المملكة، ونحن مقتنعين بأنه هذه الإرادة موجودة وقوية أكثر من أي وقت مضى داخل الحكومة. معلوم أنه هذا الإصلاح تواجه جيوب المقاومة، علما بأنه القيام بالتغيير في جميع الميادين وفي جميع دول العالم يؤدي إلى مقاومة لابد معالجتها بحزم، ولكن كذلك بتبصر وحكمة في إطار حوار مستمر. ونعتز بالطفرة الحقوقية التي تعرفها بلادنا، وبهذه المناسبة نحيي اعتماد الحكومة مشروع القانون لانضمام المغرب إلى 3 ديال البروتوكولات اختيارية متعلقة باتفاقية القضاء على جميع أشكال التمييز ضد المرأة، متعلقة بمناهضة التعذيب، وكذلك مرتبطة بالعهد الدولي للحقوق المتعلق بالحقوق المدنية والسياسية. وكذلك نحيي المجهودات التي قام بها المجلس الوطني لحقوق الإنسان في مرافقة السعي بلادنا إلى التواجد بين صفوف الدول المتقدمة في ميدان حقوق الإنسان، والتي تحمى فيها الحقوق الفردية والجماعية. ولكن نحن واعيين بأنه الخصاص كبير، وبغينا بالأخص نثير الانتباه حول استعجال دراسة وإعمال التوصيات ديال مختلف التقارير حول الوضعية المزرية في السجون، ويتعلق الأمر بمحاربة الاكتضاد من خلال تنمية الأحكام البديلة واتخاذ كل الإجراءات الضرورية من أجل تحسين المعاملة مع السجناء بتناغم مع التزاماتنا في ميدان حقوق الإنسان. وبصفة عامة
لابد من القيام بمجموعة من المجهودات من أجل تقوية المكتسبات وتوسيعها وتفادي كل ما يمكن أن يعتبر كتراجع بالنسبة للمكتسبات بلادنا في ميدان الحقوق. السيد الوزير، المحور الثاني اللي بغيت نتطرق له متعلق بالمساواة. نذكر أننا نناقش مشروع ميزانية 2013 في السياق ديال الدستور 2011 اللي صادق عليه الشعب المغربي، واللي هو نص في الديباجة ديالو على المساواة ويحضر التمييز المبني على النوع. وأقف بالأخص على المادة 19 من الدستور التي تنص على المساواة بين النساء والرجال في الحريات والحقوق المدنية والسياسية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية والبيئية والسعي إلى المناصفة. فالميزانية اللي كنناقشوها اليوم كتسألنا بأكثر من موضوع. إلا تذكرنا بأنه الحكومة مكونة أساسا بالرجال وبمرأة واحدة، وإلا اعتبرنا بأنه ميزانية وزارة التضامن والمرأة والأسرة والتنمية الاجتماعية تشكل 0.25%. سمعوا هذه الأرقام، هما مهمين. هاد وزارة المرأة والأسرة والتضامن والتنمية الاجتماعية تشكل 0.25% من الميزانية العامة للدولة. كيمكننا نعتبروا بأنه 99.75% من الميزانية يدبرها رجال، بينما فقط 0.25% من الميزانية تدبرها امرأة. بينما فيما يخص الموارد المالية ديال البلاد، عمر شي واحد ما سمع الكلام على تخفيضات مرتبطة بالنساء. عمرنا ما سمعنا شي تخفيض خاص بكون مواطن هو امرأة. ولكن الميزانية ما وبالعكس من ذلك الدراسات كلها كتبين بأنه المصاريف الجبائية يستافدوا منها اساسا الرجال. ولكن الميزانيه ما كتقتصرش على ارقام وعلى توازنات، ولكن كذلك مجموعه من الاجراءات اللي لابد ان تترجم المبادئ الدستوريه ديال المساواه والمناصفه وعدم التمييز لتلزم الجميع وخاصه السلطات العموميه المكلفه بالبرمجه والتنفيذ وتقييم السياسات العموميه. فداخل فريق التقدم الديمقراطي كنسجلوا ايجابيا يعني النشره الثامنه من تقرير حسب النوع الاجتماعي اللي كيرافق مشروع قانون الماليه، واللي كيشكل بالنسبه لنا واحد الآلية هامه لتقييم الانجازات في ميدان النهوض بالمساواه، وكذلك يقف عند الاخفاقات وعند التحديات. ولكن تبقى هناك بعض الاسئله. ما هي الأهمية اللي كتعطى لهذا التقرير حسب النوع الاجتماعي على الصعيد السياسي؟ واش كان موضوع ديال واحد التقديم من طرف الحكومة أمام البرلمان؟ كنا نتمناو أنه يكون على الأقل الإشارة في وحدة من جوج ديال التدخلات ديال السادة الوزراء تكون إشارة إلى هذا المشروع حسب النوع الاجتماعي، على هذا التقرير حسب النوع الاجتماعي. وكم هو عدد السادة النواب المحترمين والسيدات النائبات المحترمات اللي طلعوا على هذا التقرير حسب النوع الاجتماعي، وشحال منا اللي ارتكزنا خلال المناقشة ديال ميزانية الدولة على أو الميزانيات القطاعية على النتائج ديال هذا التقرير حسب النوع الاجتماعي. فالتجربة ديال المغرب في ميدان الميزانية حسب النوع الاجتماعي تعتبر كنموذج على صعيد الدولي، وهذا جعل المغرب ينال الشرف باستقبال ندوة علمية رافعة المستوى اللي نظمتها وزارة المالية بدعم من منظمة الأمم المتحدة للنساء في مراكش في بداية شهر نوفمبر، واللي كانت المناسبة بالإعلان على أنه المغرب غادي يحتضن إن شاء الله مركز التميز حول الميزانية حسب النوع الاجتماعي. كنهنيو الحكومة على هذه المبادرة، وفي هذا الإطار كنظنوا بأنه كان على الحكومة أنها تقوم بواحد المجهود من أجل جعل
هذيك المذكره ديال التقديم ديال الميزانيه ديال مشروع قانون الماليه انه تكون في تناغم مع الروح ديال الدستور والفلسفه مبنيه على حقوق الانسان للرجال والنساء، وذلك بابراز المعطيات حسب النوع الاجتماعي، المعطيات الاحصائيه والاجراءات المخصصه للنهوض بالمساواه بين الجنسين ومحاربه كل الفوارق المبنيه على النوع. والأفضع هو أننا نتكلم على سياسة المرأة. وفي نهاية هذه الوثيقة فالكلام عندهم واحد المعنى وواحد الأهمية كبيرة، وهما ليسوا محايدين. إذن كان من اللازم أننا نتكلموا على سياسة المساواة ومحاربة التمييز، واعتبار هذه المقاربة كمقاربة أفقية في جميع القطاعات الحكومية وليس قطاع في نهاية التقرير، لأن النساء في بلادنا ما كيشكلوش المشكل أو العرقلة، بل هما الحل. النساء هما الحل بالنسبة لإنجاز أو تحقيق التنمية، شريطة أنه السياسات العمومية تنصف النساء وتسمح لهم بالوصول إلى المساواة في الولوج إلى التعليم، في الولوج إلى التشغيل، في العلاج خاصة في الميدان الصحة الإنجابية، في التجهيزات الاجتماعية الأساسية، في الموارد، مثلا حصول النساء على الأرض، النساء السلاليات على الأرض، مثلا حصول النساء المقاولات على القروض من طرف الأبناك، وحماية النساء والفتيات ضد كل أشكال العنف والتحرش الجنسي. واللي كي يحز في قلبنا هو أنه العمل الكبير اللي كيقوموا به النساء القرويات اللي كيخدموا من الفجر حتى الساعات متأخرة من الليل، ما كيتمش الاحتساب ديال العمل ديالهم، لأنه هذا العمل غير مأجور. والنساء القرويات كيتعتبروا فقط في الإحصائيات كمساعدات عائليات، وهذه طمة كبرى بالنسبة للمغرب ديال ما بعد الدستور ديال 2011. لابد إذن أننا يعني نقوموا بواحد المجهود خاص جميعا من أجل تجاوز هذا الوضع، وبلادنا ممكن أنه يحقق فعلا، قادر أنه يحمي الفتيات والنساء خاصة اللي هما أكثر هشاشة. هو قادر ولا بد أن يقوم بالقضاء على تشغيل الفتيات كخادمات البيوت والقضاء على الزواج المبكر، وهذا كله مرتبط بتقوية ولوج النساء إلى مراكز القرار والمسؤولية في الإدارات العمومية وفي كل المستويات الوطنية والجهوية والإقليمية والجماعية، والنهوض بثقافة المساواة ومحاربة الصورات النمطية اللي كتحتقر النساء. وهذا كله جزء لا يتجزأ من حقوق الإنسان للنساء، ويتطلب إعمال باستعجال الأجندة الحكومية للمساواة الذي التزم به السيد رئيس الحكومة، واللي الاتحاد الأوروبي يعني منحت واحد المبلغ ديال 45 مليون أورو لدعم هذا البرنامج. وندعو كذلك الحكومة إلى تسريع مراجعة القانون الجنائي من خلال مشروع قانون ضد العنف ضد النساء، مع مقاربة تشاركية منفتحة على المنظمات الجدية المعروفة بالخبرة ديالها وبالالتزام ديالها في ميدان حقوق الإنسان، واللي كيأمنوا بالديمقراطية وبالمساواة. هذا الإصلاح غادي يسمح لنا بالمراجعة ديال المفاهيم من أجل تحديثها وملائمتها مع المقتضيات داخل المواثيق الدولية والدستور المغربي اللي كنعتبروه حقيقة ميثاق للحقوق والحريات. بغينا واحد القانون جنائي اللي كيحمي فعلا السلامة الجسدية والذهنية والكرامة ديال الفتيات والنساء في بلادنا، وما كيكتفيش بحماية الأخلاق العامة ونظام الأسر كما هو الشأن حاليا، لأنه كنعرفوا أنه هذا الوضع تؤدي إلى مأساة كبيرة مع الأسف ما كتشرفش بلادنا وما كتشرفش يعني التطورات الهامة اللي عرفتها بلادنا في ميدان حقوق الإنسان والحريات. إذن كنقترحوا فتح حوار كذلك بين الحكومة وكل البرلمان حول الميزانية حسب النوع الاجتماعي، وندعو الحكومة إلى إدماج في المناظرة سيد الوزير كندعو الحكومة إلى إدماج محور في المناظرة حول السياسة الجبائية
ستنظمه إن شاء الله في فبراير المقبل حول السياسة الجبائية وقضايا النوع الاجتماعي، ونتمنى أن هذه المناظرة ستعتمد على مقاربة تشاركية مع المجتمع المدني وكذلك الجامعيين اللي قاموا ببحوث في هذا الميدان. أما فيما يخص العلاقات مع المجتمع المدني، إضافة إلى كون الدستور يجعل من المجتمع المدني شركاء أساسيين في بلورة وإعمال وتقييم السياسات العمومية، لابد من التأكيد على كون هذه المقاربة هي لا محيد عنها، خاصة في ميدان السياسات العمومية الاجتماعية ومحاربة الهشاشة في كل الأبعاد ديالها. النساء ضحايا العنف، الأطفال في وضعية صعبة، الأطفال الشوارع، الأطفال المتخلى عنهم، الأمهات العازبات، والجمعيات اللي كان لها السبق في المبادرات ديال هذا التكفل بهذه الفئات من المجتمع، راكموا خلال عقود واحد الخبرة، واحد المعرفة متميزة جدا اللي مع الأسف السلطات العمومية غير متوفرة عليها. إذن كيشكلوا واحد الطاقة كبيرة جدا للتعبئة الاجتماعية، وعندهم واحد الالتزام لقضايا اللي يستحقوا فيها كل الدعم ديال الدولة، خاصة بالإضافة إلى الاحترام، خاصة الطابع الغير حكومي ديالهم، وبالتالي الاستقلالية ديال جمعيات المجتمع المدني. وللإشارة كذلك العمل ديال جمعيات دعم الأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة كثيرا ما كتكون مشكلة من الآباء والأولياء والأصدقاء ديال الأطفال في وضعية إعاقة، لأنه الآباء كيلقاو راسهم بدون أي إمكانية لتلبية حاجيات أطفالهم. فيما يخص القطاع ديال الثقافة، نعبر عن أسفنا لتراجع الميزانية المخصصة لوزارة الثقافة بالنسبة لسنة 2013. هذه الميزانية اللي يعني اكتفت ب 571 مليون درهم، ميزانية غير كافية بالنسبة لتحقيق خطة العمل القطاعي للثقافة. وكنتمنى أنه هذه الوضعية غادي يتم المعالجة ديالها في الميزانية ديال 2014، وذلك رغم المجهودات التي يقوم بها السيد الوزير، واللي كنهنيوه على المجهودات ديالو، اللي كيترجم واحد الجرأة كبيرة لتجاوز المقاربة المالية المحضة. فالإجراءات اللي تم البرمجة ديالها في هذا القطاع ستساهم لا محالة في التغلب على ضعف الإمكانيات وإبراز الدور ديال الثقافة في التنمية الاقتصادية والاجتماعية لمجتمعنا. ومن المهم بالنسبة لنا أننا ننادي إلى الكف من اعتبار الثقافة كطرف، كقطاع زائد. فأمة اللي ما كتهتمش بالثقافة ديالها وبالتراث ديالها هي أمة اللي ما كتحترمش التاريخ ديالها والأطفال ديالها. فنحن اللي غنصوتوا على هذه الميزانية والميزانيات ديال السنوات المقبلة، علينا أن نسهر على كون هذا القطاع يستفيد كليا بالإمكانيات، وإلا بغينا فعلا نبنيو المستقبل ديال بناتنا وأولادنا، وتسهيل لهم أنهم يندمجوا في ثقافة العالم مع الحماية والحفاظ الكلي على الهوية ديالهم المتعددة. وهنا كننتظروا بفارغ الصبر العمل الجماعي من أجل إخراج مشروع القانون للأمازيغية، اللي هي ثروة بالنسبة لبلادنا، واللي لابد أننا نعمل جميعا على إخراجها، وكذلك يعني تشجيع يعني أبنائنا على الحفاظ على ثقافتهم الخاصة. أشكركم على حسن استماعكم، وأترك الكلمة إلى زملائي في المحاور المقبلة. ومعلوم كفريق ديال تقدم ديمقراطي سنصوت إيجابا على هذا المشروع القانون، وشكرا جدا. شكرا السيدة النائبة المحترمة.